وثقيله، غتكون شي جبرمه ديال قبيلة. الله يبارك. السلام عليكم ورحمة الله إخوان الرياض متتبعين في شيم باي أحمد، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. vlog جديد اليوم الدراري au lac. القصيبه الاولى هي تحطات. اليوم ان شاء الله غادي نحاول نخدم جوج ديال التقنيات. نخدم التقنية ديال lancer، واخا جبت غير كانت صغيرة، المهم غنقصر غير هنا حدايا، يعني غير واحد المسافة هنا قدامي، وجبت واحدة اخرى صغر منها ديال spinning، وبغيت نشارك معكم واحد المونتاج بلومه، يعني مونتاج عادي بلومه olive. هادي ديال 30، هادي ديال 20 صافي. وبيرلا درت هادي fluo حيت بان ليا الماء ومع الضبابه اللون ديال الماء. الا درت لهادي اصلا la carpe واحد الحوته واحد السمكة اللي فضوليه، يعني تقريبا لهاد اللوين نضرب عليه خوري دوري صافي. الترقيعه ديال 35 والطرقه هنا عندكم اختيار، تقدروا ديروا من 5 ديال الصنانر حتى 7 8 اللي بغيتو، وانا غادي نوريكم ال montage final كيفاش كيكون. هانتوما الرياس الطعيمه ديال البوري راكم عارفيننا parisienne، كتشدوا الترقيعه ديالكم، كتحاولوا تجيو هنا الفوق فوق الصنادر، كتحطوا ال parisienne ديالكم صافي، كتبداو تبرمو فيه بهذا الشكل. صافي كتلويو كامل على السبيب. صافي ملي كيتلوى كتجروا شوية السبيب باش تخشيو هاد الصناره الاولى، كتجروا بحال هكا voilà، كتشدوا المونتاج ديالكم وكتلويو على الخبز. هذا هاد الشكل صافي. كتحاولوا تبينوا شوية الصنينرات. الدراري راه مونتاج فعال 100%. الله يجيبها سمينا الرياس، نشحطو ليه نشوفو واش كاين شي. شوف كيجي على هاد الشكل. ايوا على مولانا، نتمنى تكون المعلومة فاتتكم الدراري. خليكم معايا premier lancer. نديو شوية السبيب ديالنا. صافي نحطو السبيب ديالنا. ونسمروا عليها. الله يجيبها سبيله. هانتوما الرياس، هي واحد la carpe شدات لينا على المباشر. اللهم بارك اللهم بارك. الرياس الطريقة قلت لكم فعاله 100%. بسم الله. هانتوما الرياس، يا سلام عليك، يا سلام. دايرة تكون فيها 1.5 كيلو. اللهم بارك، غزالة سبحان الله العظيم على لون فيها. حيدوا ليها السمارة مسكينة تخيطاتش. تخيطات مسكينة. طبلة اجي نصور. تبارك الله، نايس. اجي نرجعوها للماء. بسم الله. عندها الزر باش يدار عليها الدراري، ما كاع ما نعطلها. نعاودو نعمرو المونتاج ديالنا، نشحطو ليها، نخليو القصيبه الاولى ملونسيه. رجعت ال matériel ديال ال spinning، نمشيو نديرو شوية ديال ال spinning، نقلبو على ال black نوبتو ان شاء الله على مولانا. الطعيمه الثانية تك. الخبز بان ليا بدا كيتفرتت، هذا ما غاديش يشد. هو الكومير الدراري خصو يكون لاوي، ما خصوش يكون مكارف، خصو يكون لاوي ودغيا كيدور على راسو. hop هذا مزيان. بسم الله. القص قبيلة درت طرف كبير بزاف، هي تفرتت صافي وليت كندير غير طريفات على قد المونتاج. نتوما الرياس كيجي بهذا الشكل صافي. ونفس ال plan كتجرو هاد الاولى باش كتحكم شي شوية وكتلوي الاخرين. voilà صافي، هي الدراري الطعيمه ديالنا واجدة. ما يمكنش ما تشدش فيها هادشي، impossible. زقلات وحده كتلقى 5 اخرين كيتسناو على مولانا. يلا الله يستر. بسم الله. voilà صافي. après lancer كنطونديو السبيب ديالنا ولا l'autrice ديالنا وكنخليوها على مولانا. يلاه الدراري، ها هي ملونسيا، نمشيو نقلبوا على ال black bass. بسم الله. اول leurre لا مولانا، شوف واش كاين شي black. ها هي، الله يبارك، بسم الله، الله يسخر فيها، الله يسخر فيها. كبيرة كبيرة. ديري فيديو من عندك حتى انت يا زوكا. كبيرة الرياس، هادي غتكون شي carpe كبر من ديال القبيلة. الله يبارك. هادي carpe كبر من ديال القبيلة. أو طلقات، ناري طلقات واقيلا. ساسة لا مازال. حياني دخلت لي وسط، دخلت لي وسط وسط الشجر. الله يسخر فيها يا رب. كبيرة الرياس، الله يسخر فيها. ها يا سي مصطفى، لا ما تخافش، ما تخافش، ما كنسخسخها، كنسخسخها. لا لا، دور دور، هو مشى مشى تحل فمك. ماشي black، ماشي black. carpe. carpe carpe. لا لا، carpe carpe. black هو يجي. وثقيلة غتكون شي جوج شي ثلاثة هادي. لا لا، واحد. بسم الله. واه لا لا، راه دابا شوف شنو داير لها هنايا، ولكن راه خفتها تقطع. ناري قطعات، راه من الصباح وانا ندار معاها باش ما تقطعش. شتت ما نقدرش ندخل حتى لتما ياك. ماشي في الرزق، ماشي في الرزق. خونا رياس عدنا، والله الا dommage قالت لنا هذيك la carpe قبيله، ولكن راه ماشي راه تبارك الله راه كانت فيها القليله، غتكون فيها شي 5 ولا 6 كيلو. وحش وحش ديال بصح. ايوا على مولانا راه ملونسي دابا عاوتاني، عاود قديت ليها المونتاج من جديد، ولونسيت الكسيبه الاولى. نجربوا شويه على ال black فاتيكا. هذا الدراري راه قتال، الا كان شي black ولكن كيبغي ال fond. انا راه بان ليا كاين تقريبا واحد نص متر حتى المتر لهيه. شوفوا على مولانا، بسم الله. الدنيا عامره اليوم، جيت بال week-end. ايوا ما عندنا ما نديرو، عندنا ال week-end باش نجيو نخلقو السعاده. شوف فاتيكا الدراري، القصيره ديالها كتخليوها تهبط، ماشي كتجرو علينا ياك. طونديو السبيب ولا الخيط تخليها تهبط، ملي كتهبط هاي الصراحة كتبغي كصيبة تكون شوية عالية. أنا عندي هادي شوية صغيرة، جوج متر وعشرة. شوية د الريح، كنحاول نعطيه ظهري. هاي نقصت. خصني العلو الصراحة، خصني شي بلاصة تكون عالية. واحد شوية غنمشي لهيه نسرح بعاد على الناس، شوف الا كان شي بلاصة عالية نطونطي فيها. بلاش وليد، بلاش وليد، يصيدوا بيه. ها هي واحد الحوته غتشوفها دابا، بلاش يصيدوا بيه. ها هي الرياض. هذا ايه نزر. لقات لقات عاوتاني. جبد واحدة. وزاهيه زاهيه. هادشي ما يمكنش تلقاه في شي بلاصة اخرى من غير في هاد البلاد السعيدة. ورا برا الشيشان. القصيبه مازال ملونسيه الدراري. واحد شوية وندورو على ال black bass. قصرت قبيلة mais ما جاب الله والو الصراحة. الله يسخر الرياس. اللهم امين. وعليكم السلام ورحمة الله. خوتي الرياس، سالا النهار، سالت la vidéo ديال اليوم. نتمنى تكونوا دوزتوا وقيته زوينة و surtout تكونوا تعلمتوا. Donc كيف ما شفتوا المونتاج ديال البوري راه خدام في la carpe الدراري 200%. Donc هي سبحان الله العظيم الفم ديالها راه كبير شي شوية على ديال البوري وكتصم، يعني ملي كيكونوا بزاف ديال les hameçons ولا بزاف ديال الصنارات راه غضرب عليها، ما يمكنش تزقل. Dommage تزقلوا لينا شي جوج ولا ثلاثة ديال الحبات واحد ال pièce راه تبارك الله راه ما يمكنش. راه شاف السيد اللي كرينا عنده البلاصة راه هبط من الجبل كيغوت وجر جر كيقول سطاني. كان معول عليها مسكين، بغاني نخرج نعطيها ليه mais ما كانتش في الرزق. Mais المهم عشنا وقيته زوينة الدراري وقصرنا، وهذا اللي كاين. يعني الواحد كيجي باش يدوز وقيته زوينة. وكيف ما كنقول ديما الدراري، الا عندكم des commentaires، معلومات بغيتو تبارطاجيهم معنا، les commentaires الخوت. عجبتكم la vidéo ما تنساوش ديروا j'aime باش تحفزوني حتى انا، وما كرهتكمش تابوناو باش تكبر القناة. وراه كيف ما كنقول ديما الهدف ديال القناة هو اننا كلنا نتعلموا. كيف ما شفتوا معايا من الفيديوهات الاولين حتى انا راه بديت spinning كمبتدئ، وبقيت غادي بشوية بشوية وكنزيد من ال niveau ديالي وكنبروغريسي، وكنحاول نبارطاجي معكم كيما كتكون شي معلومة جديدة تعلمتها، شي مونتاج جديد، شي تقنية جديدة. Donc هذا اللي كاين الرياس. تهلاو ليا في راسكم، نقول لكم ان شاء الله الى الفيديو المقبل. و surtout اهم حاجة تموتيفاو وخرجوا تصيدوا الدراري. السلام عليكم ورحمة الله.